السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. النهاردة هنعمل بلوفر بغرزة الماسة او الدايموند، بغرزة شيك جدا يعني ورقيقة برضو في نفس الوقت. النهاردة انا هستخدم ستوك لندن. تمام اهو ده شكله وخامته ناعمة جدا، وهستخدم معاه ابرة مقاس 4.5 مليمتر اهو. تمام. طيب النهارده قبل ما نبتدي نشتغل بلوفر لازم نعمل ستيبس علشان نعرف هنمشي ازاي. بمعنى النهارده هنفترض مثلا ان ده شكل البلوفر عندنا. انا هعمل هنا 3 ماسة، وهعمل هنا 2 ماسة، وهنا 2 ماسة، وهنا 3 ماسة. تمام. هنعمل ايه؟ كل ماسة بتساوي من دي 9 سلاسل، بمعنى ادي ده 9 والتسعة والتسعة وهكذا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى 9 في 10 بكام؟ ب90. زائد كل كورنر من ده بيبقى فيه هنا عمود، سلسلتين عمود وبنسيب غرزة. يبقى ده هنفوت، او هنا كل كورنر بيبقى فيه 3 سلسلة، يبقى هنا او 3 عواميد. يبقى هنا ادي 1 او 3 و3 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 3 في 4 ب12. زائد كل ما بين كل ماسة والتانية بنسيب سلسلة. يبقى دي 1 2 3 4 5 6 زائد 6، كل ده بيساوي 108 سلسلة. طيب احنا لو عاوزين نعمل المقاس ده اكبر شوية اهو عشان نشوفه بس. تمام. لو عاوزين نكبر المقاس ده، يعني هنا مثلا 4 دايموند بدل 3، يدي 1 2 3 4، وهنا مثلا 3 اهو 1 2 3 4، وهنا 3. تمام. هنعمل نفس القصة، ده ب9 وده ب9 وهكذا. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. تمام. يبقى ده 14 دايموند. هنعمل ايه بقى؟ يعني 14 في 9، 14 في 9 بتساوي 126. تمام. بنسيب ما بين كل غرزة دايموند والتانية بنسيب سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، زائد 10 سلسلة. زائد احنا قلنا كل كورنر من ده بيبقى فيه 3 سلاسل، يبقى دي 1 2 3 4 يبقى 12. كده هيبقى التوتال عندنا بيساوي 126 زائد 10 زائد 12، كل ده بيساوي 148 سلسلة. تمام. تمام. وهكذا بقى. يبقى هنا يعني غالبا كل ما نكبر كل ما بتزيد حوالي 40 سلسلة وهكذا. ده بالنسبة للخيط الرفيع بيبقى مقاس سمول او ميديم، ده بيبقى مثلا لارج لحد اكس لارج، ده لو بالخيط الرفيع. طبعا هتعمل نفس القصة طبعا لو انتوا عاوزين تكبروا عدد دايموند، ده حسب سلسلة ما بتدخل في رقبتكم. طيب احنا بقى لو هنستخدم خيط تخين زي ده هنعمل ايه؟ هنعمل نفس القصة، ده هيعتبر ان ده اللارج او الاكس لارج، وده يعني 2 اكس كده 2 اكس لارج او 3 اكس وهكذا بنفس النمط بالظبط. يلا نبتدي اهو. انا كده عملت 108 سلسلة على حسب فتحة الرقبة اللي انت عاوزينها اهو. شايفين؟ طبعا زي ما علمتكم بقى اعملوا طريقة السلسلة زي ما انتوا حابين، يعني حسب فتحة الرقبة بتاعتكم وكده. طيب هنعمل ايه بقى؟ هنرتفع سلسلتين 1 2 وهنفوتهم، ادي 1 2، وهندخل في الغرزة التالتة وهنعمل غرزة عمود. السطر ده كله هنعمله بغرزة عمود عادي جدا. هنعمل 108 غرزة عمود اهو زي ما انتوا شايفين. تمام. انا هكمل السطر كله بغرزة العمود وهرجع لكم اهو. انا كده خلصت السطر زي ما انتوا شايفين. هنعمل ايه بقى؟ هنفرد الشغل كده اهو
ونيجي عند اول غرزة اهو هنا كده، وهنعمل غرزة منزلقة. الفتحة دي كده كده هنقفلها بإبرة التنظيف نهاية الشغل. تمام. هنعمل ايه بقى المرة دي؟ السطر ده هندخل من تحت الغرزة دي كده، شايفين اهو هنعمل فيها غرزة حشو، هنرتفع سلسلتين، وهنفضل بقى نعمل بريد امامي وبريد خلفي. احنا كده ده يعتبر ده بريد امامي. هنرجع من ورا كده اهو ندخل من هنا وهنطلع العمود من ورا، وهنسحب الخيط ونعمل غرزة حشو غرزة عمود. تمام. ادي ده عمود خلفي. الغرزة الجاية عمود امامي اهو. تمام. تاني عمود خلفي وعمود امامي. شايفين ده الشكل بتاعه اهو. هنفضل كده بقى لنهاية السطر. هخلص السطر وهرجع لكم. انا اهو خلصت السطر زي ما انتم شايفين اهو. شايفين؟ طيب هنعمل ايه بقى؟ لو انتوا طبعا عاوزين تزودوا عرض الكمر ممكن تعملوا نفس الحاجة، يعني هتعملوا في العمود امامي هتعملوه عمود امامي، والعمود الخلفي تعملوه عمود خلفي عادي جدا. بس انا هكتفي بالطول ده. تمام. هعمل ايه بقى؟ هنرتفع سلسلتين، شايفين اهو، وهنعمل دي تعتبر اول غرزة. ادي 1 2 3 4 5 اهو، عشان احنا هنعمل يعني هنخلي نهاية السطر عن نص الدايموند كده، فاهمين؟ هوريكم طبعا نهاية السطر هتبقى شكلها عامل ازاي. 1 2 3 4 5 هنرتفع سلسلة وهنسيب غرزة من تحت وهندخل في اللي بعديها، وهنعمل 9 عواميد بلفة. 2 3 4 5 6 7 8 9. شايفين؟ هنرتفع سلسلة وهنسيب الغرزة اللي تحت ونعمل 9 عواميد. 1 2 3 اهو. انا كده عملت نص الماسة الاولى. ادي 1 2 3. واحنا اتفقنا ان احنا هنعمل ايه؟ هنعمل اهو هنا 3 مسات. لو انتوا هتعملوا 4 فهتعملوا 4 مسات. تمام. دي احنا بنشتغل اهو نص ماسة هنا. تمام. دي يبقى دي 1 2 3. هنبتدي هنا نعمل الكورنر. هنعمله ازاي بقى؟ هنرتفع سلسلة وهنسيب من تحت سلسلة او غرزة يعني عمود، وهندخل في اللي بعديها نعمل فيه عمود سلسلتين عمود. تمام. وهنشتغل برضو سلسلة وهنسيب غرزة من تحت وهنعمل في اللي بعديها عمود. يبقى دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. طبعا احنا دخلنا على الكم خلاص، واحنا قلنا على الكم هنعمل فيها 2 دايموند. تمام. هنرتفع سلسلة هنسيب واحدة وندخل في اللي بعديها هنعمل فيها برضو 9. 2 3 4 5 6 7 8 9 اهو. احنا كده ده طبعا ده الكورنر خلاص. يبقى دي 1 2. طبعا انتوا لو هتعملوا 3
على الكم هتعمل نفس الحوار، يعني هتعملها دي 1 2 وهتعمل 9 كمان وهكذا. يعني هنرتفع سلسلة وهنسيب واحدة من تحت وهنعمل في اللي بعديها عمود سلسلتين عمود. تمام، هنرتفع سلسلة وهنسيب واحدة من تحت ونعمل 9 غرز حشو كده. احنا دخلنا على الظهر. هكمل بقى بنفس الطريقة هنا. بعد ما عملت اهو هوريكم، ادي 1 2 3 ده للوش. تمام، بعد كده عملنا للكم ادي 1 2 وهنعمل الظهر. هنعمل الظهر نفس الحاجة برضو 3 دايموند من قدام، بس بدل ما نعمل هنا 5 لا هنعملها 9 عادية، 9 عادي يعني، عشان هنا بس ايه هنقفل هنا في نص الدايموند. تمام، يعني هنعمل 9 3 مرات. بعد ما نعمل 9 هنعمل سلسلة وهنسيب غرزة وهندخل ونعمل عمود في اللي بعديها، سلسلتين عمود ونسيب سلسلة وبرضو او نسيب غرزة وهنعمل برضو سلسلة وهندخل في اللي بعديها وهنعمل الاتنين الباقيين وهكذا. انا هوريكم كده خلص السطر هرجع لكم. شايفين هنا اهو، هنا المفروض يبقى لنا 4 غرز. انا عملت غرزة واحدة، ادي 1 2 3 4 وهنقفل السطر في اول غرزة عمود 1 2 3 4 5. لا يبقى في اول هنا نعتبرها انها بتتحسب. تمام، شايفين اهو. هوريكم بقى شكلها عامل ازاي. هي طبعا مش هتبقى واضحة قوي يعني عشان احنا لسه ما عملناش تزايد، بس هو ده شكلها كده مبدئيا كده يعني اهو. وده اللي هيبقى الظهر. تمام، بصوا علشان انا هنا عملت غلطة في الباترون. المفروض ان احنا كنا نعمل في اول السطر 2 دايموند، بمعنى ان احنا هننقص. يعني احنا مثلا لو هنعمل 3 دايموند من قدام اهو، هوريكم هنا اهو، لو احنا هنعمل هنا 3 دايموند فاحنا هنبتدي من عند التانية، فاهمين؟ علشان تيجي قفلة السطر في المنتصف بالظبط، فاهميني؟ يعني انا هنا اهو عملت 2 بحيث ان التالتة هتتعمل هنا وهنكمل الغرزة بحيث انها تبقى في النص بالظبط، فاهميني؟ يبقى انا عملت هنا 1 2 وهنكمل بقى نفس الطريقة. سوري جدا ان انا اسفة جدا يعني ان انا اتلخبطت في حاجة زي دي، بس طبعا انتوا لو عايزين يعني تخلوها نفس الطريقة اوكي مفيش مشكلة، مش هيحصل اي حاجة، بس عشان تبقى اشيك يعني وتبقى في النص بالظبط، في نص البلوفر بالظبط ويبقى شكلها لطيف. فاحنا هنعمل زي ما قلت لكم هنقص دايموند من الدايموند التوتال بتاع الدايموندز اللي عندنا. تمام، انا هخلص السطر بقى وهرجع لكم. شايفين انا هنا بعد ما خلصت السطر طبعا اسف جدا اللي حصل ان انا كنت المفروض هنا انقص دايموند من دول. تمام، عشان اعمل واحدة هنا بحيث يبقى القفلة في نص السطر. شايفين يعني 1 2 اهو، دي القفلة في النص بالظبط. تمام، وده شكلها اهو. طيب هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنعمل ايه هنا؟ هنرتفع سلسلتين. تمام، هنعمل في نفس الغرزة عمود بلفة ومش هنحسب بقى السلسلتين دي. تمام، طيب هنعمل ايه بقى؟ هنعمل ادي 1 2 3 4. شايفين عملنا 4 عواميد، ادي 1 2 3 4. هنرتفع سلسلة، شايفين الفراغ ده مطرحه سلسلة، هنعمل فيه عمود بلفة وهنرتفع سلسلة وهنعمل سكيب او هنتجاهل الغرزة دي وهنشتغل في الغرزة اللي بعديها 1 2 7 بس. اوكي، يبقى 1 2 3 4 5 6 7 وهنتجاهل دي، هنرتفع سلسلة هنتجاهلها وهندخل هنا. طيب احنا ليه عملنا كده؟ احنا كنا بننقص او نقصنا هنا 1 وهنا 1 علشان نعمل ما بين الدايموند دي ودي، نعمل ما بينهم دايموند كمان. تمام، هتشوفوا ده بعدين يعني في الشرح. شايفين برضه انا عملت العمود ده فين؟ هنرتفع سلسلة وهندخل فيه وهنعمل
عمود، سلسلتين، عمود، سلسلة. هندخل هنا وهنعمل برضو عمود اهو. هنرتفع سلسلة وهنعمل دي تجاهل، وهنشتغل في اللي بعديها. هنشتغل 7 عواميد، 1 2 3 4 5 6 7. هنعمل سلسلة، هنتجاهل دي وهندخل هنا وهنعمل غرزة عمود، سلسلة، هنتجاهل دي، وهكذا بقى. شايفين اهو، وهكذا هنفضل نمشي بنفس النمط ده لحد اخر سطر وهرجع لكم. انا اهو وصلت لنهاية السطر. هنعمل ايه وقفلت طبعا في اول غرزة عمود. هنعمل ايه، هنرتفع سلسلتين وهندخل في نفس الغرزة وهنعمل فيها عمود بلفة. ادي 1 2 3. هنسيب دي طبعا، اللي هو السلسلتين اللي احنا بنعمله دي في الاول دي مجرد الارتفاع، مش بنحسبها، احنا بنحسب في الغرزة اللي احنا بنعملها جوه الغرزة اللي احنا ارتفعنا بيها في السلسلتين. تمام، دي بقى اللي بتتحسب، انها السلسلتين دي لا ما بتتحسبش. هنرتفع سلسلة وهندخل هنا، شايفين، هنعمل فيها عمود، وفوق العمود اللي احنا عملناه في السطر اللي قبليه هنعمل فيه برضه عمود، والفراغ اللي بعده برضه عمود. شايفين كده بدأنا نكون ماسة جديدة. هنرتفع سلسلة وهنعدي هنعمل سكيب لأول غرزة وهندخل في التانية نعمل فيها برضو 2 3 4 5. طبعا السطر ده المرة دي بدل ما كان في الأول 9 بقى 7 بقى 5 بقى 3 بعد كده هيبقى 1. تمام، فكل سطر بنقص منهم 2. هنرتفع سلسلة وهندخل في الفراغ نعمل عمود، في فوق العمود ده هنعمل برضو عمود، في الفراغ اللي بعديه برضو عمود. تمام، هنرتفع سلسلة والكورنر ده هندخل فيه ونعمل فيه عمود، سلسلتين، عمود. شايفين، هنرتفع سلسلة نعمل هنا عمود، وفوق العمود عمود، والفراغ اللي جنب العمود برضو عمود. تمام، هنفضل ماشيين بنفس الطريقة لحد نهاية السطر. انا اهو وصلت نهاية السطر. عملنا سكيب لدي، بقالنا غرزتين هنشتغل فيهم عادي 2 اهو، وهنقفل في اول غرزة عمود. كده بقى عندنا 1 2 3 4 5. هنرتفع سلسلتين في نفس الغرزة عمود بلفة. ادي 1 2 واحنا بنقفل السطر هيتبقى لنا هنا هنعمل ساعتها سكيب دي وهندخل في اخر غرزة، وهيبقى ساعتها عندنا كام 3 غرز عمود بلفة. تمام، هنرتفع سلسلة وهندخل هنا هنعمل في الفراغ ده عمود، وفي ال3 عواميد اللي جاية غرزة عمود فوقيها 2 3 وهنا عمود. شايفين كده بقوا 5 عواميد بلفة. هنرتفع سلسلة وهنسيب هنا واحدة وهندخل هنا هنعمل فيها غرزة عمود بلفة 2 3. هنعمل سلسلة هنسيب واحدة وندخل هنا هنعمل فيها غرزة عمود بلفة، وفي ال3 عواميد اللي جايين برضو عمود بلفة 2 3 4. هنا برضو 5 في الفراغ. هنعمل سلسلتين قصدي سلسلة، وهندخل هنا في الكورنر هنعمل فيها نفس الحاجة عمود، سلسلتين، عمود. هنعمل غرزة سلسلة وهندخل هنا هنعمل فيها عمود. ادي 1 2 3 4 وهنا 5. شايفين
هنفضل بقى نكمل بنفس الطريقة لغاية نهاية السطر. وصلت اهو لنهاية السطر، يبقى لنا اهو زي ما قلت لكم غرزتين، هنرتفع سلسلة وهنسيب اول واحدة ندخل في التانية نعمل فيها عمود بلفة ونقفل السطر. طيب هنعمل ايه بقى تاني؟ هنرتفع سلسلتين نفس الغرزة عمود بلفة، تمام. هنعمل دي سكيب، هنرتفع سلسلة وهندخل هنا هنعمل فيها عمود. في الخمس عواميد هنعمل برضو فيها عواميد، 5 عواميد. ادي 1 2 3 4 5 6 الفراغ هنا ادي 7 اهو شايفين. هنرتفع سلسلة وهنسيب اول واحدة هندخل هنا نعمل فيها عمود بلفة، هنرتفع سلسلة هنسيب دي هنعمل فيها هنا عمود بلفة في الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7 تمام. نرتفع سلسلة وهنعمل في كورنر عادي. ادي 1 سلسلتين 1 نرتفع سلسلة هندخل هنا هنعمل فيها عمود. في الخمس عواميد الجاية هنعمل فيها كل واحدة فيها عمود اهو. ستة 7 تمام. وهكذا بقى، يعني هنفضل نشتغل بنفس الطريقة لحد نهاية السطر. انا اهو وصلت نهاية السطر، بقى لنا هنا غرزة هنرتفع سلسلة وهنسيبها وهندخل في اول غرزة هنعمل فيها غرزة منزلقة شايفين. طيب هنعمل ايه بقى؟ هنرتفع المرة دي 3 سلاسل لسلسلتين وسلسلة، تمام. هندخل هنا في الفراغ هنعمل فيها غرزة عمود، في اللي بعديها عمود، في ال7 عمود برضو، تمام اهو. شايفين. طيب هنعمل ايه بقى؟ هنرتفع سلسلة وهنسيب دي هندخل هنا هنعمل فيها غرزة عمود، هنعمل برضو في ده 9 عمود، 8 9. هنعمل ايه بقى في الكورنر المرة دي؟ نفس الحاجة، هنرتفع سلسلة ندخل هنا نعمل فيها عمود، سلسلتين عمود، هنرتفع سلسلة هندخل هنا في الفراغ هنعمل فيها عمود، في ال7 عمود، 2 3 4 5 6 7 8 9. هنعمل سلسلة وهنشيل دي او هنسيبها وهنكرر نفس الحاجة، تمام كده. كده اتقفلت عندنا الغرزة الدايموند الاولى، وهنبدأ نعمل غرزة دايموند جديدة. فانا هخلص السطر وهرجع لكم اهو. بعد نهاية السطر هنعمل ايه؟ مش هنرتفع ولا هنعمل اي حاجة. في اول غرزة عمود هنقفل فيها بغرزة منزلقة، وهنعتبر ان ال3 سلاسل دي مع العمود كأنها ما بتتحسبش بالظبط. طيب هنعمل ايه بقى المرة دي؟ هنرتفع 3 سلاسل، ده ارتفاع عادي جدا وسلسلة عشان هنعمل سكيب. طيب هنعمل ايه؟ هنفوت ده، هنفوت اول غرزة هندخل هنا هنعمل فيها عمود بلفة. دي 1 2 3 4 5 6 7 تمام اهو.
طبعا زي ما انا قلت دي كأنها مش محسوبة تماما. تمام، دي اول ما نيجي واحنا بنقفل السطر هنعتبرها انها مش موجودة اصلا، هنعتبر ان السلسلة دي بس هي كمثابة مسافة مش اكتر. تمام اهو احنا هنا عملنا، وهنفضل بقى نكرر بقى نفس الحاجة عموما. احنا هنا عملنا 7 سلاسل، هنرتفع سلسلة وهندخل هنا في الفراغ ده هنعمل فيه عمود. في العمود ده هنعمل برضو فيه عمود 2 3 اهو شايفين. هنرتفع سلسلة وهنسيب اول واحدة وهنعمل فيها 7 عمود 2 3 4 5 6 7 زي ما انتوا شايفين. هنرتفع سلسلة وهنسيب دي، هندخل هنا في الفراغ نعمل فيها عمود بلفة. تمام. طيب هنعمل ايه بقى؟ معلش احنا هنا دي مش سلسلة. تمام، يعني دي مش عمود، انا بس ما خدتش بالي عشان في هنا مسافة وكده. احنا بعد ما ارتفعنا سلسلة وده عادي بعد ما عملنا 7 عواميد 1 2 3 4 5 6 7 اهو. هندخل هنا في الفراغ نفسه هنعمل فيه عمود بلفة سلسلة، هنعمل دي سكيب وهندخل في اللي بعديها هنعمل فيها عمود. هنعمل 7 2 3 4 5 6 7 سلسلة. هنسيب دي ندخل هنا هنعمل فيها عمود بلفة سلسلة، وهندخل هنا هنعمل فيها عمود سلسلتين عمود سلسلة. هندخل هنا في الفراغ ده نعمل فيها عمود بلفة سلسلة، هنعمل سكيب لأول عمود هنعمل فيها 7 عواميد بلفة اهو. عملت 7 سلاسل. طيب احنا هنفضل ماشيين بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت اهو لنهاية السطر. هنعمل ايه بقى؟ هنرتفع سلسلة، هندخل هنا كده شايفين اهو، هنا هنعمل فيها غرزة عمود بلفة وهنقفل في الغرزة التالتة من الارتفاع شايفين، بحيث كأن التلات سلاسل دي كأنها مش عمود خالص، زي ما قلت لكم انها مش هتعتبر عمود انما تعتبر ارتفاع بس. تمام، انا هوريكم كده بقى شكلها. تمام، ده بقى شكل الصدر اهو، شكله جميل جدا. ودي الفتحة اهي شايفين. طيب احنا هنعمل ايه بقى؟ ولا اي حاجة جديدة خالص، احنا هنرتفع بنفس الطريقة بالظبط. بمعنى احنا هنا اهو زي ما انا قلت لكم احنا عندنا 7 غرز عمود بلفة. تمام، ولا اي حاجة خالص. احنا هنعمل سكيب لاول واحدة دي وهنشتغل 5 عواميد بلفة، هنسيب دي وهنشتغل هنا عمود وهنا عمود وهنا برضو عمود، هيبقوا 3 وهكذا. وفي الكورنر هنعمل عمود سلسلتين عمود، مش هنعمل اي حاجة جديدة خالص، وهنفضل نرتفع بالشكل ده. وكده يكون البارت الاول من البلوفر انتهى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وكومنت وتشيروا الفيديو على قدر ما ممكن تشيروه، يعني بحيث يوصل لاصحابكم وجيرانكم وقرايبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.